تحمى ولا بديت نحمى لك منا نجيب لك الصباح. حنا عندنا problème مع الموسيقى، حنا العرب شوية حامين. عباك déjà شوف راك في بلاصة تبدا تسمع في الموسيقى، الحاجة الاولى حنا الموسيقى عندنا تجي من الفوق وتهود، راك قاعد الحاجة الاولى دير هكا، ومن بعد الا عجباتك تولي دير هكا، ومن بعد الا خفافت تولي دير هكا، وإلا وصلت هنا عرف بلي غادي تجيب الصباح normal. وكاين اللي من يحمى يزيد هكا، ومن بعد يزيد كرعيه ويولي déplacé. عباك يحمى قادر يدير coup de ciseaux في وسط la piste. حنا كلش شوف باش تعرف بلي حنا كلش يمشي عندنا بالموسيقى والرقصه. شفت الطفل الصغير من يكون يلعب في الدار ويطيح، الحاجة الاولى اللي يديروها دارهم ينوضوا يصفقوا ويغنوا باش ما يبكيش، والمصيبة هو ينوض معاهم. شغل حاجة ما صراتش. Déjà même في les voitures. شوف la différence بين واحد قاوري يبغي يشري l'auto، bon l'auto اللي هي طوموبيل ماشي l'auto تاع ها حك تربح، voilà. قاوري من يبغي يشري voiture الحاجة الاولى يروح يحل يشوف الموتور، ومن بعد يشوف l'auto من الداخل، يسقسي على les airbags، يسقسي شحال فيها من الارباك. العربي كي يروح يشري l'auto يسقسي شحال فيها من ال baffle باش يشوف l'ambiance. Déjà القاوري لو كان يدير accident وتخرج l'airbag يفرح، c'est la sécurité، خاف على روحه. احنا العرب نخافوا على الارباك لا يخرج. البارح كنت راكب مع واحد يا باش غيمشي وراه ماشي يا وراه ها يا قلت لها خليني نوصل غير ندير العرض تاعي ومن بعد سهلة. وكي قلت له عندك ايرباك؟ قال لي عندي. قلت له هو انا اللي راكب بحداك؟ قال لي انت ما عندكش. ها الله يسهل عليك. وكاين اللي يرقصوا على n'importe quoi. انا عندي صاحبي يرقص على la sonnerie تاع التليفون قبل ما يرد عليك. مع حنايا les sonneries تاع التليفون تاوعنا، عباك التليفون من يصوني لك تحسب عندك طهارة في جيبك. ها انا نبغي les شوف نبغي les sonneries simples. انا نبغي كي نتفرج par exemple film américain، شوف les sonneries تاع acteur américain، DJ يعطيني sonnerie يدير هكا، hello good morning, yeah what 1 million dollars, yeah no problem. Sonnerie هكا ويهضر بالملايين. اعطيني sonnerie تاعنا اعطيني. باغي نرفد صاير. احنا اللي نصوني لك تليفون، انت ترقص واللي قاعدين معاك يرقصوا واللي فايت يرقص، والشركة تاع الاتصالات اللي باعت لك ترقص، واللي باع لك تليفون يرقص. عاد باش ترفد ال problème كي ترفد شا تسمع؟ الو. شوف déjà la différence في الو. شوف les Américains يقول لك hello، déjà انت تريح. حنا كيف تقول لك hello déjà انت دير هاك ما تامنش. ومن بعد كي ترفد تسمع، ما تنساش كي تدخل تجيب معاك الخبز و les couches. Sonnerie قد نهار كملت ب les couches. وحنا déjà كاين انا حاجة اللي خلعتني، شركة تاع سامسونج par exemple في la Corée du Sud، شركة كبيرة عندها 1000 ingénieur يضلوا يقروا كل يوم يبحث باش يخرج لك تليفون. Après يخرج تليفون يدير لك des sonneries واجدين كلش واجد، من بعد تجي يجيبوها لك في البابور، بابور تروح لل port، port يبيعوها les grossistes، les grossistes les détails، من بعد في ال détail تروح انت تشري. تشري انت تروح لداركم، الحاجة الاولى تقلع carte mémoire تبلاصيها في l'ordinateur ودير لها فيها اعطيني ساكي باغي طاكسي. و après une semaine تقول لي تليفون حبس، راك راه جهزت محمد. هادي جا تليفون ما يعرفش يا الكمانجه. Déjà هو فيه sonnerie غير تي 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 يحبس لك automatiquement. انا عندي هذا ال problème تسمى مع الموسيقى، déjà الدخلة بينت بلي عندي problème، mais انا الغالب انا زايد في العرس، وهذه histoire vraie. انا زايد في العرس تاع ولد عمتي، وما كانت قاعدة في العرس داروا موسيقى شابه، انا في كاش ثاني بديت ندير هكا، والغريان صغير كي زغد راسه عرف باللي صاير راه واجد صاي طاب ما يخرج. اما قالت البويا، قالت لها واحد روح غادي ينوي، بويا راح يجيب لها l'auto، mais ال problème c'est que طاحت المال وقت مع ال cortège، ال cortège تاع العريس تاع الليل. بويا خرج ما صابش الواطا، كاع مشي الواطا كاين كاع معمرين، صاب زوج بلايص في ال fourgon مع قرقابو مع كناوه. قال لها طلعي ما عندي ما ندير. طلعت تما وطلع بويا، وهما تخلطوا عليها les douleurs مع الرقصة ولا ترقص هاك دي جي اعطيني. وبويا اشرب شوية ماء، حبسها حبسها حبسها، تروح لي واحد طرف شباب، حبسها مالك، اشرب شوية ماء من بعد شرب مليح. اروح تشري شو كيف شو قال لك سلمك، قال لك وجعلنا من الماء كل شيء حي ولا تشرب شرب البعير. والله كنت واحد من بعد بويا دروك بويا مع الناس والقرقاب وكاع، بغا يسكت تما ويرقص en même temps ولا يديرها هكا. هيا تعرف دروك ال fourgon رايحة تمشي cortège complet تبع فيها. انا نعرف ال cortège وين يروح، يدوه يزور الوالي ولا يروح للبحر. C'était اول cortège يروح للسبيطار direct تاع السبيطار. انا قبل ما نزيد داروا لي cortège، كي وصلنا للسبيطار، bon ماشي سبيطار، c'est سبيطار صغير شغل centre، غير وصلنا problème c'est que هذاك النهار ما كانش كاين بزاف effectif، كان كاين agent sécurité، sage-femme وفرمليه. انا بانت لي هذيك 5 فرمليات دخلوهم في فرمليه باش يخلصوهم غير خطره.